يا عم احمد بالك قريب لك ما عندكش دم يا الدكتور كام يا بتاعك يا دقيقة يا رحمن يلا امشي عندك رسالة تكلمني امبارح طيب انا كلمتك قلت الله عارف ان انا ماشي بالثلاث ما تمشي ليه؟ يا احمد انت في زونة كام يا احمد؟ يا محمد تعرف الشكل ده؟ هذا زبش يا هذا زبش ذلك يا عم حماده ما بس لازم 5 ثانية عدة ثاني ما شاء الله الله يبارك الحمد لله ينفع احمد اللي هو في الحرم اقول لك بعدين لما قاعد كنت عايز محمد يجيب لك تليفون يعني يا باشا مش هتاخد واحد من الاولاد والله ضربت كده مرضي ما تصير بس شغال هم الشركه تبدا ورا السعوديه في التلكيز شويه قبل الخط 4 5 وما في سمار لا حسنا ماشي براحتك براحتك احسبها لك دي لا لا شغل كل سنه خلاص انا ماشي بكره ربعت على الواتس اشتغل ماشي بكره بدور شوف الارقام لا لا بكره خلاص هنصلي الحال هنصلي الظهر في الفندق سعيد سعيد خالص انا رايح طيران ده جاي طيران يشتغل يلا ربنا يسلمك قول الواد ده يستبدل شويه شباب كله استرجل شويه ما عايزناش ينظر في العضو ايوه كده يا راجل استرجل هيمشيك من عنده هتروح له حتى عادي يعني يبقى جت منه هو اذا كانت شيء كبير اول السعوديه كذا وسمعنا وهذا الصعب